بيبدأ الفيلم مع شيريل وهي قاعدة بتتكلم مع أختها الكبيرة وبتشتكي إنها تعبت من ظروف الحياة وتعبت من التنمر اللي بتتعرض ليه هي وعيلتها بسبب لون بشرتهم. وأختها بتحاول تهون عليها وبتقول لها إنها لازم تستحمل علشان ولادها وتحاول تعدي الفترة دي لأن عندها اكتئاب وهو اللي موصلها للحالة دي، وبتطلب منها إنها تحاول توفر في المصاريف شوية هي ومايكل جوزها علشان ده سبب كبير إنهم مش معاهم فلوس باستمرار. وبعد ما بتقفل بتكون شيريل قاعدة زعلانة وبتفكر في الكلام ده وبتفكر انها تسيب البيت وتمشي، وبيجي اتصال من جوزها مايكل لكنها ما بتردش عليه وبتسيب ورقة في البيت وبتكتب فيها انها رايحة لمصفف الشعر وبتمشي. وبيعدي من وقتها سنين كتير وبنشوف شيريل في الوقت الحالي لكنها بتكون غيرت اسمها وبقى اسمها نيف وبقت عايشة في بيت كبير ومستواها المادي اتغير تماما، وبتكون بتلبس ونازلة وبتقابل جارتها وبتفكرها بالحفلة اللي نيف متعودة تعملها كل سنة واللي بتلم فيها تبرعات علشان تتبرع بيهم للفقراء. بعدها بتوصل عند محل حلويات وبتدخل تسلم على ميري بنتها اللي بتشتغل جوه واللي بتكون شغالة علشان تعتمد على نفسها وتاخد خبرة أكتر. بعدها بتروح تقعد مع واحدة صاحبتها في كافيه، وبعد ما بتخلص وبتركب عربيتها بتتفاجئ بحد ماشي في الشارع وبيظهر لها في مراية العربية، ونيف أول ما بتشوفه بتتخض وبتكون مش عارفة هو ظهر لها منين وبتعمل حادثة خفيفة بسببه. وبنشوف بعد كده وهي قاعدة مع جوزها وابنها سباستيان وبنتها ميري وبيبقوا في البيت وبتحكي لهم عن الحادثة اللي عملتها النهاردة، وبتزعق لميري بسبب انها ماسكة الموبايل وهم قاعدين مع بعض. وبعد ما بيخلصوا القعدة بنشوف نيف وهي واضح عليها الإرهاق والتفكير في حاجة، وبتتفاجئ ان في طرد جالها على البيت، ولما بتفتحه بتلاقي فيه عربية لعبة صغيرة وبتكون مش فاهمة دي بتاعت ايه. بعد كده بنشوف تاني يوم الصبح وهي رايحة للمدرسة علشان توصل ولادها، وبنعرف انها نائبة المدير في نفس المدرسة اللي ولادها فيها، لكنها في الطريق بتلاحظ ان في رسم الطفلين على المراية بتاعت العربية بتاعتها، فبتسأل ولادها الاتنين لو كان حد منهم رسم الرسمة دي، لكن الاتنين بيقولوا لها انهم ما رسموش حاجة. بعدها بينزلوا علشان يروحوا الفصول. بعدها بتنزل نيف تمسح الرسمة وبتطلع على المدرسة، وهناك بنشوف مدير المدرسة وهو بيهنيها ان بفضل جهودها في المدرسة بتاعتهم خدت المركز الاول على المدارس للعام الخامس على التوالي، والفصول اللي نيف مسؤولة عنها كانت هي السبب في كده. ولما بتخلص معاهم بتنزل وبتشوف نفس الشاب اللي شافته قبل كده وهي سايقة، لكن المرة دي بتشوف انه بيشتغل في المدرسة وانه واقف بيتكلم مع ابنها سباستيان، فبتزعق له وبتنادي عليه وبتقول له ما يقفش يتكلم مع حد غريب تاني. وبعد شوية بتطلع على الفصل بتاعها وبتاخد بالها ان سباستيان ماشي ناحية الاشجار، فبتنزل من الحصة بتاعتها بسرعة وبتروح وراه، ولما بتوصل بتلاقيه واقف لوحده وبيشرب سجاير، وبتفضل تتخانق معاه وتسأله مين اللي اداله السجاير دي، وهو بيقول لها ان هو اللي اشتراها بنفسه ومفيش حد اداها له، فبتتخانق معاه وبتقول له يمشي دلوقتي. بعدها بنشوف ان اليوم الدراسي خلص وبتكون نيف راكبه مع ميري بنتها وبتسالها اخوها ما جاش معاهم ليه، فبتقول لها ميري ان النهارده التلات ومعروف ان سباستيان بيلعب كرة سله، ونيف بتكمل الطريق لكنها بتشوف بنت واقفه على جنب من الطريق وبتبص عليها، وساعتها نيف بتتوتر وبتكون هتعمل حادثه تاني لكنها بتلحق نفسها في اخر لحظه. بعدها بتوصل ميري عن صاحبتها وبترجع البيت. وفي نفس اليوم بالليل بنشوف نيف وايان وهم قاعدين مع اصحابهم في البيت، ونيف بتلاحظ ان الشاب اللي شافته قبل كده واقف قدام بيتها وبتكون خايفه وعماله تقول لهم ان في حد بيراقبها، وايان بيفضل يهدي فيها ولما بيبص ما بيلاقيش حاجه وبيفضل يقول لها انها بتتخيل. وبعد شويه القعده بتخلص واصحابهم بيمشوا، ولما ميري بترجع من بره بيسالوها عن سباستيان فبتقول لهم انها ما تعرفش عنه حاجه، وبيكون ايان ونيف قلقانين عليه جدا لانه ما بيردش على التليفون. وبعد شويه بيرجع سباستيان البيت لكن نيف بتفقد اعصابها وبتقوم وبتفضل تضرب فيه. وتاني يوم بنشوفها لما بتروح المدرسة وبتقعد تتكلم مع المدير وبتقول له إنها عايزة تطرد الشاب الأسمر الجديد اللي جاي يشتغل في النظافة، وبتقول له إن السبب في ده إنه ادى سجاير لسباستيان، والمدير بيقول لها إن لازم الموضوع يتكرر والمرة دي هيبقى فيه عقوبة تأديبية بس. وبعد شوية بيكون جرس الإنذار ضارب في الحمام وفي حالة فوضى في المدرسة، ونيف بتقول لهم إنها هتروح تشوف بنفسها، وهناك بيظهر لها الشاب ده وبيقول لها أنت ليه عايزة تطرديني من المدرسة وليه مصممة تعملي فيا اللي عملتيه زمان وتمحيني من الوجود زي ما عملتي فيا انا وديون. ونيف بتخاف وبتفضل تقول له انت اكيد تقصد واحده تانية وبتسيبه وتجري. بعد كده بنشوف الحفله الخيريه اللي بتعملها نيف، وبنشوف انها بتتكلم مع المعازيم وبتشكرهم على وجودهم وتبرعاتهم اللي ممكن تغير حياه ناس كتير، لكنها بتشوف الشاب ده واقف وسط الناس ومعاه واحده تانية فبتجري عليهم وبتفضل تصرخ وبتقول لهم انتوا بتعملوا ايه هنا ومحدش عزمكم واطلعوا بره، لكن هما الاتنين بيردوا عليها وبيقولوا لها يا ماما احنا جايين علشانك. ونيف بتتصدم وما بتعرفش ترد عليهم.
وبنرجع بالأحداث 5 أيام قبل الحفلة دي، وبنشوف الشاب ده وبنعرف إن اسمه كارل، واللي معاه تبقى ديون أخته، وهم رايحين فندق علشان يقعدوا فيه ويشوفوا خطة يقابلوا بيها مامتهم. وبنعرف إن الخطة بتاعتهم كانت إن كارل يراقب نيف في كل مكان بتروحه، وإنه يقدم في المدرسة اللي هي شغالة فيها كعامل نظافة. وديون راحت قدمت في الشركة اللي إيان بيشتغل فيها وعرفت نفسها باسم أبيجيل. والجزء التاني من الخطة كان إن ديون تقرب من ماري، وفعلا استنتها قدام المدرسة وراحت تتكلم معاها، وميري كانت مستغربة هي عرفتها ازاي. فساعتها قالت لها ديون إنها كانت بتعمل انترفيو مع باباها وشافت صورتها هناك وعايزة تتعرف عليها أكتر، وبتبعت لها إد على الفيسبوك وبتقول لها إننا لازم نبقى أصحاب ونخرج مع بعض كتير. وبنشوف كارل هو كمان وهو بيحاول يتعرف على سبيستيان بعد ما اشتغل عامل نظافة المدرسة، وبيلاحظ إن في ولد بيتنمر على سبيستيان وبيتريق على مامته، فبيخبط فيه كارل وسبيستيان بيعجب بالموقف ده. ودي كانت المرة اللي نيف زعقت فيها لسبيستيان وقالت له ما يتكلمش مع غرباء تاني. بعدها بنشوف لما كان سبيستيان في المكان اللي فيه الشجر وبيشرب سجاير، وبنعرف ان كارل هو اللي اداله السيجارة فعلا، وفضل يقول له ما تخليش حد يتنمر عليك ولا يتكلم معاك بالاسلوب ده من غير عقاب، ولازم تبقى قوي وليك رد فعل. وبيعرفوا انه موجود في المدرسة وهيساعده في اي حاجة هو عايزها. ولما بيسمع صوت حد جاي بيجري يستخبى في الشجر، وبيشوف نيف وهي بتزعق مع سبيستيان انه كان بيشرب سجاير. وبنروح بعد كده الماتش كرة السلة اللي كان سبيستيان بيلعبه، وبنعرف ان كارل كان موجود وسط الجمهور. وبعد ما الماتش خلص وسبيستيان كان السبب في فوز فريقه، بيعزموا كارل على خروجه علشان يحتفلوا مع بعض هما الاتنين بالمكسب ده، وبيروحوا يقعدوا على سطح مبنى وبيشربوا مع بعض. لكن كارل بيحس انه غيران من سبيستيان وعايز يزقه من فوق سطح المبنى، لكنه بيتراجع في اخر لحظة. ودي كانت المرة اللي رجع فيها سبيستيان متأخر فيها ونيف فضلت تضربه. بعد كده بيروح كارل مع سبيستيان علشان يضربوا الشاب اللي كان بيضايقه في المدرسة، وكارل بيفضل يقول له لو قربت من اخويا تاني هقتلك المرة اللي جاية. ومن الناحية التانية بنشوف ماري وهي قاعدة مع ديون، وديون بتحاول تقرب منها وبيفضلوا يشربوا لحد ما بتحس ديون انها غيرانة ومتضايقة، وبتقول لماري اكيد انت المفضلة عند مامتك، وبتحس انها كانت المفروض تبقى مكانها. ولما ماري بتحس انها قلقانة بتسيبها وتمشي. وبنرجع بعد كده للوقت الحالي، وبنشوف كارل وديون وهما بيتخانقوا مع مامتهم في الحفله، وبيقولوا لها انت السبب في كل الضياع اللي احنا حسينا بيه ده، وانت اللي رميتينا زمان. ونيف بتكون واقفه مش بتتحرك من مكانها ومش عارفه ترد. بعدها بنشوفها وهي قاعده مع جوزها وولادها، وهما بيحاولوا يفهموا منها ايه اللي حصل، ولو دول ولادها بجد فهي ازاي اتخلت عنهم كده. ونيف بتقول لهم انها ما رمتهمش في الشارع وانها سابتهم لباباهم، وبتعرفهم ان مايكل كان راجل وحش وكان عامل مشاكل كتير معاها، والعيشه معاه كانت صعبة جدا، علشان كده قررت تسيب حياتها القديمة وتحاول تعيش بعيد عنه. بعدها بتقول لهم ان لولا اللي عملته ده ما كانتش اتعرفت على باباهم ولا كان زمانهم موجودين معاها دلوقتي. وبتقول لهم انها هتحاول تصلح كل حاجة ويرجعوا يعيشوا مع بعض زي الاول باستقرار. وبعد شوية بنشوف نيف وهي قاعدة مع كارل وديون في كافيه، وبتقول لهم انها مش لاقية كلام تقوله على اللي عملته فيهم، لكنها مبسوطة انها شايفاهم كبروا. فبيقول لهم كارل انها رمتهم من حوالي 17 سنة وما فكرتش تسأل عليهم طول الفترة دي ولا تعرف حتى عايشين ازاي. فبتقول له انها ما رمتهمش ولا حاجة، دي سابتهم مع خالتهم، وده بسبب ان باباهم كان صعب العيشة معاه وما كانتش هتعرف تستحمل اكتر من كده. فبيقول لها كارل ان خالتهم هي كمان رمتهم وبقوا عايشين في الشارع هو وديون، وفقدوا الامل انهم يلاقوا مامتهم تاني، وافتكروا انها ماتت لحد ما شافوا صورها بتتكرم في الجرايد وانها افضل نائبة مدرسة في المدينة كلها. ونيف بتحس انها اتأثرت وبتقول لهم انها جاية تعتذر عن كل حاجة، وبتديهم ظرف فيه شيكين، كل شيك بقيمة 10,000 جنيه استرليني، وبتقول لهم ينسوا كل اللي فات ويعتبروا ان ده اعتذار ليهم على اللي عملته زمان، وبالمبلغ ده يقدروا يرجعوا لندن ويعيشوا هناك ويبدأوا من جديد. وكارل بيتخانق معاها وبيقول لها انه مش عايز فلوس، هو عايز تعوضوا عن كل اللي فات، لكنها بتقول لهم ان ده وضع مؤقت لحد ما تلاقي حل يعيشوا بيه مع بعض. وكارل وديون بيبصوا لبعض وبيقرروا ان هما يمشوا. بعدها بنشوف نيف لما بترجع البيت وبتفضل تعتذر لجوزها وولادها، وبتقول لهم انهم لازم يغفروا لها اللي عملته زمان، وخصوصا انها كانت مضطرة تعمل كده لانها ما كانتش عارفة تعيش مع مايكل. وسبيستيان بيقول لها ان كده كارل وديون اخواتنا والمفروض اننا نشوفهم ويكونوا قريبين مننا. ونيف بتقول لهم ان كارل وديون اختاروا يمشوا مزاجهم ويعيشوا بعيد عن هنا، وهي هتبقى تسأل عليهم وتشوفهم كل فترة، وكلهم بيقوموا يحضنوها وبيقولوا لها انهم سامحوها ومش زعلانين منها خلاص.
وبيعدي وقت بعد كده وبنشوف ان كارل وديون رايحين يقتحموا البيت عند نيف وبيفضلوا يتسحبوا، وبيروح كارل ياخد كل الموبايلات بتاعتهم اللي في البيت وبيحطها في الحوض وبيفتح عليها حنفية المية، والاتنين بيفضلوا يتمشوا في الشقة زي ما يكونوا عايشين فيها. يعني ديون بتروح تفتح المية بتاعت الشاور وبتقول انها عايزة تاخد دش، وكارل بيعمل لنفسه اكل وبيفتح التلفزيون وبيعلي الصوت وبيفضل يقلب في القنوات لحد ما سبيستيان بيقلق من الصوت وبيقوم يشوف فيه ايه، وبيعرف ان ديون وكارل هنا. وبعد شوية بتصحى نيف وبتشوف سبيستيان وبتسأله هو ليه قايم ياخد دش دلوقتي، فبيقول لها ان كارل وديون في الدور اللي تحت. وساعتها بتنزل نيف وبتقول لكارل انتوا بتعملوا ايه هنا ودخلتوا ازاي، فبيقول لها ان النهارده عيد ميلاد ديون وده اول عيد ميلاد يعدي علينا واحنا عارفين مامتنا فين، علشان كده جينا نحتفل بيه مع العيله. وايان وميري بيكونوا نازلين من فوق هما كمان بعد ما سمعوا الصوت، وكارل بيقول لهم انه عازمهم كلهم على الاكل بمناسبة عيد ميلاد ديون، وبيكون واضح الخوف عليهم كلهم ومش فاهمين ايه اللي بيحصل. ولما نيف بتحاول تسيبهم وتجري بيجري وراها كارل وبيمسكها وبيقول لها لو فكرت تعمل كده تاني هيكون رد فعله وحش. وساعتها بيتدخل ايان وبيقول لكارل انا مقدر انك زعلان انت وديون وعارف انكم تعبتوا زمان، لكن كارل بيفاجئه وبيضربه وما بيخليهوش يكمل كلامه. وماري وسبيستيان بيكونوا خايفين لانهم شايفين باباهم بيتضرب ومش عارفين يتصرفوا. بعدها كارل بيزعق لهم كلهم وبيقول لهم يغنوا لديون بمناسبة عيد ميلادها، وكلهم بيغنوا وهم خايفين. وبعد ما بيخلصوا بيقول لهم انهم عايزين يقعدوا يلعبوا مع بعض كعيلة، وبيخليهم يحضروا العاب ورقية وبيقعدوا على الترابيزة. ولما بتقول لهم ميري انها عايزة تتصور صورة عيد ميلادها بيقول لها كارل لما الاكل يجي نتصور معاه، وبيفضلوا كلهم يلعبوا لحد ما كارل بيتعصب فجأة وبيرمي الورق على الارض. بعدها بيقوم يمسك سكينة كبيرة وبيروح لإيان وبيقول له انه شاف عنده جيم في الدور اللي تحت وبيطلب منه يجي معاه علشان يوريله هيقدر يستحمل اوزان قد ايه. وفعلا بياخده وبيروح. وفي الوقت ده العامل بتاع الدليفري بيجيب الاكل وبيجي، فبتقوم نيف تفتح له وبتقول له يستناها علشان هتجيب له تيبس، وبتطلع الدور اللي فوق علشان تجيب المحفظه بتاعتها. وفي نفس الوقت بيكون ايان مش قادر يتحمل الاوزان اللي كارل حاططها، لكنه بيكون خايف بسبب ان كارل ماسك السكينه، وبيفضل ايان يقاوم لحد ما الاوزان بتقع عليه. وبتكون نيف نزلت علشان تدي التيبس اللي بتاع الدليفري، لكنها بتخرج وبتقفل الباب وراها. وساعتها بيخرج كارل وبيبص لديون وسبيستيان وميري وبيسألهم على مامتهم، بس بيسمعوا انها ركبت على الموتوسيكل ورا بتاع الدليفري وهربت. وبكده تكون نيف هربت للمرة التانية وما قدرتش تواجه المشاكل اللي مرت بيها. لكن السؤال هنا لو كانت نيف قابلت ولادها واعتذرت لهم عن اللي حصل زمان وعاشت معاهم من غير ما تفكر تديهم فلوس وتعوضها عن حنانها اللي ما حسوش بيه، هل الموضوع كان هيفرق وولادها كانوا هيسامحوها وينسوا؟ وبكده بيكون خلص فيلم النهارده. لو عجبك الملخص ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب لقناة اليوتيوب ولصفحة الفيسبوك، ولو بتحب الملخصات الكوميدية تابعوني على قناة وصفحة مروة القاضي.